The Belt and Road Initiative is of great significance and has contributed significantly to the development of Arab countries, an Egyptian expert told Xinhua in a recent interview. في احتياجات تنموية كبيرة في الدول العربية تتعلق بالتعليم والصحة والبنية الأساسية وغيرها من المشروعات تساهم في رفع مستوى معيشة المواطن. مبادرة الحزام والطريق بتشكل أحد أهم المبادرات التنموية في العالم، وبالتالي هناك منفعة متبادلة بين الدول والحكومات والشعوب العربية من ناحية والجانب الصيني من ناحية تانية، وبالتالي انضمام كل هذه الدول أو كل الدول العربية لهذه هو أمر مفهوم ومنطقي ويساهم في تحقيق الاستقرار والتنمية في هذه المنطقة المضطربة في العالم. هناك دول استفادت بقوة من هذه المبادرة. هناك مشروعات تم تنفيذها في مصر على سبيل المثال تتعلق بالبنية التحتية بإقامة حي الأعمال في المنطقة المركزية للعاصمة الإدارية الجديدة، العديد من مشروعات تطوير المواني والسكك الحديدية مسألة توفير التمويل لهذه المشروعات بشروط ميسرة تتناسب مع الظروف الاقتصادية والتنموية في كل دولة على حدة. مسألة القيام بمشروعات إقليمية لتحقيق أمن الطاقة والتحقيق أمن المائي، والصين لديها تكنولوجيات متقدمة في هذا الخصوص. This year marks the 10th anniversary of the Belt and Road Initiative. So far, China has signed Belt and Road cooperation documents with all 22 Arab countries and the Arab League.